القاتل الصامت، رح أرجع أكرر القاتل الصامت، الشخير المزمن وانقطاع التنفس الانسدادي قد يتسبب في ضعف عضلة القلب. الناس اللي عم بتعاني في صمت، إذا كنت عم بتشخر أو كنت عم تصحى من النوم مخنوق أو بتعاني من التنفس الفموي، الإرهاق، التعب المزمن، عدم القدرة على النوم، عليك أن تعمل فحص نوم حتى نفحص جودة نومك ونشوف إذا هناك في الليل بيصير نوبات من انقطاع التنفس الانسدادي. ضروري جدا أنه نحمي قلوبنا ونحمي حياتنا من هذا القاتل الصامت. في يوم صحة القلب خلينا نشجع التنفس الأنفي، خلينا نشجع عمل فحوصات النوم حتى نحل مشاكل كتيرة احنا عم نعاني منها مش عم نلاقي لها سبب مقنع ولا دواء مناسب.